سبحان الله جزاك الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. جزاك الله. سبحان الله. سبحان الله. ثم رددناه أسفل سافلين. جزاك الله. جزاك الله. سبحان الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. سبحان الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. جزاك الله. سبحان الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وجل. तिलावत कलाम पाक का शरफ हासिल किया गया मगर